ضغط دفاع من ليلى فارس على ريبيكا عقل. ريبيكا عقل واحدة من أفضل صناعات الألعاب ببطولة لبنان. ريبيكا بتسجل أول سلة لها بال game لتعطي تقدم 4 لصالح فريق الرياضي على حساب عمان 8.